موجودة. يا مكحل اللي بحبك. يعني طب بتشوف؟ يا مكحل. لا لا يلا بدينا نخلي ما بنلعب. كما يسحق بتعرفي تغني؟ انا قلت لك ما راح تغني. بلا بلا بالون بالون. أنا كمان. عارف الأغنية؟ بشوف على فهمت كيف؟ يلا يا مكحل شكلي يعني وليك سواني يا مكحل يا مكحل شكلي انه بتنكدني هيك. شو يعني مكحل؟ ليش يا؟ مجازي يعني بحالك وحدة صاحبة محمد وحدة كحل. ايه بس عم قلها بالمعنى المجازي، فهمتي كيف؟ يعني هيك انه عجيب شايف بحالك، انه ما تروح تشوف بحالك وانا هالقد منيحة. بدك باي برمشك؟ لا كثير. يلا نام. يا مكحل شكلي يعني يا مكحل شكلي يعني بتسكتني وليه بتوعاني يا مكحل يا مكحل بتكذبني وليه بتلوعني يا مكحل. هذا صوت صوت شو صوت؟ هذا صوت الدينة، لا صوت راس ولا صوت. شو بدك؟ ايه مفنتر 100 مرة على الأرض. هو على الأرض والله صار عاملها 100 مرة على الأرض. طلعها عم تبلش ايدي. قوموا على الأرض يا تانيا وبسمة. بس صار عاملها 100 مرة. هاتي شوي هاتي شوي. يا مكحل. قوم قوم قوم. لا تعمل له هيك، مش حرام. لا بعمل له شيء، عم جره. يلا لا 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 انا بدي بس ما اذا عم بيعملها على هيدي ما بقعد انا بدي انا بدي لا لمكان. والله حياتي بدي انا جاي تاني. يا مكحل شكلي.